الثورة السورية بلشت قبل 2011 ب50 سنة، واللي بيقول لك غير هيك غلطان. في مدينة عرف أهلها بالحمية وبشجاعتهم ضد الغزاة عبر التاريخ، كانت من أوائل المدن التي وقفت في وجه حزب البعث والنظام البائد، ودفعت ثمنا كبيرا خاصة في أحداث 82، وتعرضت بعدها لتهميش كبير. عم أحكي عن محافظتنا حما، وما لا يعرفه الكثيرون أن ريفها ينتج أكثر من نصف الفستق الحلبي في سوريا، بالإضافة للزيتون وشهرتها بإنتاج الحرير، ناهيكم عن القطن وثروتها السمكية. ولا ننسى الأجبان والألبان الحموية التي تصدرها لكل دول العالم، وأيضا تصديرها للأطباء والمثقفين، بالإضافة لكونها موطنا للأدباء والفلكيين، وفيها الحرف اليدوية والمعالم الأثرية، وأكبر لوحة فسيفسائية في العالم، وقلاع عمرها آلاف السنين تحكي قصص حضاراتها، بالإضافة للقادة الكبار في الحكومة الجديدة الذين يعود أصلهم لهذه المحافظة. لكن للأسف هذه المحافظة تضررت كثيرا. النظام البائد دمر ريف حما، المدارس، المشافي، الآبار، حتى الأشجار حرقوها وقلعوها. لهيك اليوم صار وقت الفداء لحما، لتنهض ونعيد بناء ريفها، لأنه أهلها بيستحقوا ترجع لهم الحياة بعد تضحياتهم وصبرهم. بس بتعرفوا أنه